طلع بالله، هاي شلون اقولها؟ هاي نقولها 8. 8؟ لعد انا عبالي هاي 8. اي صح، هاي هم 8. okay، اذا هاي 8 يعني hate. لا، هنا صارت height. 8 height، يعني اذا احط H height. لا لا لا، هاي مبينه، هاي hate. طيب ماشي، اجي وياك، height، اشيل ال H، white. ما اعرف شلون اصارحك بالموضوع، هاي تصير هنا wait. Wait، يعني نفسها لما انتظر شخص، wait. اهو ذيك املاها WAIT، wait. هاي اخير وحده، بس هاي فهمني عليها، eat، eat، greet، مو؟ لو مو؟ شوف شوف، ادري اذا تعاني، بس هاي تلفظ great. هسه والله ما فهمت، wait، ate، eat، great، tried.